سيدي احمد. سيدي انس. واش تما؟ الخير من عند الله. قفيتنا اللون في اللون ياك؟ قفيتنا اللون في اللون. شي حاجة راك عارف. haut de gamme. شي حاجة haut de gamme، الاناقة المغربية اللي كيسموها الاناقة المغربية. تليق بالمراة المغربية ياك؟ بطبيعة الحال كتليق المراة المغربية، راه ذواقه اخاي ماشي غلاقه. ماشي ذواقه لباسه. تحية للمراة المغربية. شوف مغاربة كيبقاو مغاربة واخا ما عرفت شنو. ماشي مغربية، تحية ليهم، تحية للنساء المغربية. ها انت اختي المغربية، قفطان بال crêpe original، الزواقه داكشي ما نقولكش، الحجر العقيق، زمرد داكشي يا سلام، شي يا سلام. 24 فيه 12 في 12، جوج الزواقات. اللي بغى شي حاجة مرحبا، دخل لعندنا القناة، شي حاجة القناة موجودة. راك عارف اخوتي، دعمونا شي partage، لايكات، لعيبات. وزوا معنا هاد القناة شوية الله يرحم الوالدين. انا باش ما يطيحش القفطان المغربي، ما تنديروش شي حاجة اللي ما كنتعايروا، ما كنشطحوا، ما كنديرو شطيح، ما كنبينوا الحريم ديالنا، ماشي شي حاجة. بالعكس حنا شباب كنضربوا تماره على راسنا، تنجيبو كما كيقولوا، ماشي كنجيبوهم فم الشبع، كنجبدوها لهم كرشو لداخل، كنحشيو يدينا في كرشو لداخل وكنجبدوها. وهذا ما كان يعني واحد المستوى، واحد المحتوى اللي هو جديد، ماشي جديد وانما قليل اللي كيبغي يدير به محتوى، اللي هي الصناعة المغربية، الصناعة التقليدية المغربية، الصناعية في المكان، فهمتي. وهذا ونتمنى من الناس انهم يشجعوا هذا المحتوى هذا. علاش؟ باش هاد ال domaine هذا يزيد لقدام. ال domaine يزيد لقدام، ما تشجعوش شي حاجة اللي ما كايناش. السطيح اخوتي والعرا راه موجود موجود موجود، الله فين نشوفوا داك الزمان. ولكن بحال هاد الشيء ما كاينش فين نشوفو الا في المغرب اخوتي، الا ما كانش تشجيع من اليد المعاملة المغربية ومن المستهلك المغربي وزيد ما غيستمرش. غيجيبوا لنا الشينوا الصباب ديالهم، السراول ديالهم، يبيعوهم لنا بالثمن ديال راكم شفتوه في الاخر، راكم شفتوها نتوما كوتشي لوي فيتون الروينه كحلة كتصنع بدولار اصاحبي. حنا هادشي كله يداوي والحمد لله. اللهم لك الحمد. الصناعية يخدموها صاحبي، الشباب المغربي الدعم يخدموها. ما صاحبي الصناعة المغربية والحق الله لا فيها الخير والبركة. كذب عليك كذاب اللي يقول لك الصناعة ما فيهاش، فيها. اللهم لك الحمد. واحد المشكل السي عزيز راه غيولي يعاني منه بنادم. شنو؟ ما يبقاوش الصناعية ديال الماكل بحال هكا ديال البلد. وي علاش قول لي ما كاينش الدعم اخر. ولا الاغلبية ما كاينش الدعم، الاغلبية ديال الشباب كيشوف راسو كيقول لك انا غنخدم هاد البياسات باقل ثمن، الصناعة ما كايناش، كيمشي كيخدم شي خدمة واحدة اخرى، ما كيبغيش يتعلم. ها الاقبال، هذا المنتوج هذا عليه الاقبال، ولكن ما كاينش اللي يخدمو، قليل. الشطيح والرديح ما خلى بنادم تاع عقل العقل. موجود ليش بنادم اخوتي، بنادم اخويا وليت كتشوف مرتو كيبينها، اختو كيبينها، مو كيبينها، داير concept مو، كاين اللي داير concept بختو، كاين اللي داير concept بمرتو. خوتي هادشي راه شوف انا والله ما كنتعقد شي واحد، كما كيقول لك اللي شاد شي شطبه الزيتون يتعلق فيها، غير هو قسما بالله الا غتسالوا على هادشي، قسما بالله الا غتسالوا هادشي. قال لك ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، لا أقل ولا أكثر. أما أنا أخويا حبيبي الله يجعلك تعري حوايجك، والله ما عندي مشكل راسك. هانتوما أخوتي داكشي، تحية للصناعية، تحية من هذا المنبر فاس حي المصلى، تحية لكم جميعا الصناعية المغربية فيما كنتم، تحية لكم وتحية للجاليه المغربية بزاف بزاف بزاف. بالنسبة للناس اللي بغات شي حاجة بالعدد بالجملة، باش ما بغى اثمنه مناسبة. انا نخليكم نوامر في ال bio description، نخليكم نوامر الصفحة ديال الفيسبوك كلشي، تواصلوا معنا اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا. تحياتي لكم. ما كاينش زعما ولا شي حاجة، شي يا سلام. الحمد لله، اللهم لك الحمد. يلا مع السلامة.